كل عام وانتم بخير. رمضان بكره ان شاء الله باذن الله. طبعا اللي بيجي لكم ده في منطقتكم العربيه رمضان، انما اللي بيجي لنا احنا هنا في امريكا حاجه تانية غير رمضان خالص. يعني بيجي لنا احمد محمد، انما مش رمضان. ضريبه صغيره كده من ضرائب الغربه اللي هتدفعها لما تقرر انك تعيش في بلد غربي زي دي، انك هتفقد حلاوه الاستمتاع بالشهر الكريم وحلاوة انتظاره. يعني أنا شايفكم على السوشيال ميديا بتحتفلوا بقدوم الشهر الكريم يمكن قبل 3 شهور. وأنا للأسف مش قادر أشارككم نفس الفرحة، لأنه الشهر هنا بيجي شهر عادي جدا زي أي شهر في السنة. أنت ما بتحسش بأي اختلاف خالص. كل حاجة هنا ماشية طبيعي، كل حاجة هنا ماشية زي ما هي. الناس حواليك رايحة شغلها، اللي داخل ياكل واللي داخل يشرب، وكل ده بيحصل قدامك وانت مش قادر للأسف ان انت تفصل نفسك عن اللي بيحصل وتتعايش مع لحظة رمضان. السنة اللي فاتت مثلا صديقي الوحيد هنا في المدينة كنا متفقين نفطر أول يوم رمضان، ومن لهو الحياة هنا نسي تقريبا ان احنا بنصوم ونفطر على المغرب، افتكر ان احنا بنفطر على عشاء، وجالي قبل اذان العشاء بحاجات بسيطه عشان نفطر يعني. ف... فدي مشكله كبيره بصراحه. ونحمد الله العظيم طبعا ان احنا لسه في الشتاء، فالناس محترمه نفسها شويه في موضوع اللبس، والا كانت هتبقى مشكله عويصه بصراحه يعني. بس الحمد لله على كل شيء. انا طبعا مش بعمل الفيديو ده عشان اتباكى يعني، ولكن انا بقول للناس ايه، انت لو مقدم على غربه هنا فطعم رمضان مش هتقدر تدوقه. وفي نفس الوقت حابب اقول للناس انه انت ما بتاخدش كل حاجه انت عاوزها. في حاجات بتاخدها، في حاجات بتفقدها امامها، وكل واحد بيختار اولوياته. كل واحد بيختار الشيء اللي يناسب حياته واللي يعيشه عيشه مستريحه، ولكن مش هياخد كل حاجه هو عايزها من الدنيا. بس كل عام وانتم بخير، وربنا يتقبل منا ان شاء الله الصيام والقيامه وصالح الاعمال باذن الله.